السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد. الله يجزيكم بخير. تبعوا معايا مزيان في هاد لينيكواسيون. هاد لينيكواسيون تقريبا تلقى بحالهم في مجموعة من الامتحانات السابقة، لقيت هاد لينيكواسيون. إذا تبعوا معايا مزيان باش ما تلقاوش مشكل إن شاء الله في الامتحان. هنايا عندي هاد النوع ديال لينيكواسيون فيهم لي فراكسيون، فيهم الأعداد الكسرية. صافي. دونك فاش تلقاو أعداد كسرية، شنو هو الحل الوحيد باش تخدموا بحال هاد النوع ديال لي زينيكواسيون؟ هو انكم خصكم توحدوا المقام. دونك on réduit les deux membres au même dénominateur. Donc normalement عندي x sur 6، هنايا عندي 2 في الدينوميناتور 2، هنا عندي الدينوميناتور 3. دونك هاد لو مومبر كامل اللي كتشوفوه عندي في الاول خصو يكون كامل عنده دينوميناتور نفسه مع دوزيام مومبر. هنايا شنو عندي 6، هنايا عندي 2، هنايا عندي 3. الوغ باش نرجع عندهم ميم دينوميناتور، هنايا باينه عندي هنايا 6، دونك غادي نمولتيبلي. دونك فاش غادي نمولتيبلي 3 باش نلقى 6؟ دونك غادي نمولتيبلي 3 فوا 2. داكوغ، دونك 3 فوا 2. دونك حتى هنايا غادي نمولتيبلي لو نيميراتور بار 2. صافي. دونك لو نيميراتور كامل راه فيه 2x موان 5. نورمالمون راه غادي ندير لي زونتر بارونتيج و نديفلوبي. اللي مشى دار 2 وما دارش لي زونتر بارونتيج يعني راه كتسمى 2 فوا 2x فقط. نورمالمون راه 2 فوا 2x اي 2 فوا موان 5. هنايا عندي 2، دونك فاش غادي نضرب 2 باش نلقى 6؟ غادي نضرب 2 فوا 3. داكوغ، دونك حتى هنايا غادي نفاكتوريزي ب 3. دونك 3 فاكتور x بلس 1. مزيان. دابا راه بانت لينيكواسيون، راه بانت مزيان. دونك عندي هنايا لي دو فراكسيون اون لو ميم دينوميناتور. الوغ عندي هنايا 2 فاكتور 2x moins 5 moins 3 facteur x plus 1, le tout sur 6 supérieur ou égal x sur 6. مزيان. دابا صافي كنإليميني هاد لي دو دينوميناتور 6 كنحيدهم. دونك فاش كنرجع عندهم ميم دينوميناتور صافي كنحيدهم. هذا هو الغرض اللي عندي انني خصني نحيدهم. دونك باش نحيدهم كنرجعهم ميم دينوميناتور. مزيان. دابا تبقى لي لينيكواسيون devient 2 facteur 2x moins 5 moins 3 facteur x plus 1 supérieur ou égal x sur 6. Pardon, كايناش 6. Pardon. كايناش 6. داكوغ. مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نديفلوبي. اسمحوا لي ندير البلانكو. هذا خطأ غير مقصود. هنايا غادي نحيد 6. كايناش. الوغ هنايا غادي نديفلوبي. دونك 2 fois 2x est égal à 4x. 2 fois moins 5 est égal à moins 10. Moins 3 fois x est égal à moins 3x. Moins 3 fois 1 est égal à moins 3. Supérieur ou égal à x. D'accord? مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ انا كنعرف بان البروميي مومبر كونسيرن لي نومبر انكوني، يعني معروف يعني بالاعداد المجهوله، والاعداد المعلومه كنديهم للدوزيام مومبر. هذا هو الدوزيام مومبر من لو سامبول سوبيريور ايغال اللي من هذا كيتسمى الدوزيام مومبر. مزيان. الوغ 4x moins 3x 4x moins 3x est égal à x. داكوغ. هنايا عندي x في الدوزيام مومبر. فاش غادي نديبلاسي x vers le premier membre à condition de changer le signe. Donc فاش اي مومبر كنديه من الكوتي لكوتي كنشونجي لو سين ديالو. هادي راه باينه. اذا x فاش غادي نجيب الاكس عندي البروميي مومبر غتولي نيجاتيف موان x supérieur ou égal. هنايا موان 3. دونك غادي نحسبها بعدا، نحسب الموان 3 مع الموان 10 في البروميي مومبر عاد نديها ونشونجي لو سين. الوغ موان 10 موان 3 est égal à موان 13. صافي. موان 10 موان 3 est égal à موان 13. دابا فاش غادي نديبلاسي موان 13 للدوزيام مومبر غتولي بلوس 13. صافي. الوغ x moins x est égal à 0x. كنقولش 0، كنقول 0x supérieur ou égal à 13. داكوغ. supérieur ou égal à 13. دونك شنو غادي نقول هنايا؟ واش
يمكن أن نعطي الإكس شي نومبر ونضربه في الزيرو يعطيني supérieur ou égal à 13. Donc ce qui est impossible. ميمكنش نضرب زيرو في واحد لو نومبر quel que soit هاد لو نومبر ويعطيني un nombre supérieur ou égal à 13. يعني ما يمكنش. Donc هنا كنكتبو ce qui est impossible. Ce qui est impossible. يعني لا يمكن. D'accord? Donc شنو كنكتب لا فراز اللي كنكتبها؟ Donc cette une équation. Donc cette une équation n'a pas ou bien n'admet pas de solution. Ou bien n'a pas de solution. N'a pas de solution. D'accord, n'a pas de solution. إذا كنتمنى لكم التوفيق والنجاح وإلى فيديو قادم إن شاء الله. حاولوا تبارطاجيو لي فيديو مع الأصدقاء ديالكم كي تعم الفائدة ويكون تفاعل في القناة باش نزيد نعطيكم مزيد من الفيديوهات في كل الدروس إن شاء الله اللي غادي تدوزوهم هاد السنة. بالتوفيق لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله.